السلام عليكم خوتي، جاسبر تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد معنا. الفيديو تاع اليوم راح نشوفوا بلي بارفوا كي نتلقاو دي فيشي ولا نفتحوا حنايا دي فيشي تاعنا دي فوا يخرج لنا هذا الميساج ديرور ويقول لنا بلي الكلاسور تاعكم هذا اكسل راهو مرولي مع دوطر كلاسور، معناتها لي زانفورماسيون راهم كونيكتين مع نوتر فيشي اكسل، وهذا الميساج دي فوا يديرونجينا بزاف. دونك نشوفوا في الفيديو تاع اليوم كيفاش نحو هذا الميساج. بلا ما نطول عليكم نبداو الشرح على بركة الله. دونك هنا في المثال تاعي كيف فتحت انا هذا الفيشي خرج هذا لو ميساج ديرور اللي يقول لي اسكو راك حاب دير لا ميزاجور تاع لي دوني تاعك، دونك يعاود ريكوبيري من الفيشي سورس تاعي لي زانفورماسيون، ولا نديرلو نو با ميتر اجور، معناتها ما كان لا يعاود يدير لا ميزاجور. انا نديرلو نو با ميتر اجور. هنا نشوفوا الطريقه الاولى والسهله، نجو لهنايا دوني، هنا ليزون دو كلاسور، هنا نشوفوا في هاد لا فوناتر بلي خرج لي ان فيشي اللي اسمه رومبليساج انستونطاني. هاد لو فيشي هو اللي راهو مرولي مع لو فيشي تاعي هذا اللي راني نخدم عليه. دونك باش نحي انايا هاد لا ليزون هادي نكليكي على هاد لو بوطون رومبر تو لي ليان، نديرو هنا رومبر لي ليزون، هنا سي بون فيشي تاعي خلاص ما راهوش مرولي مع لو فيشي الاخر. نحب نونجستري لو فيشي تاعي ونسوفغارديه خلاص، مازيدش يخرج لي هذاك لو ميساج. انا دوكا ما نونجستريش باش نشوفوا دوزيام تكنيك، باسكو هذه دي فوا لا بروميير ما تمشيناش. كيفاش نقدروا نستغلوا دوزيام تكنيك؟ نغلقوا الفيشي تاعنا نونجستري واش نعاودوا نفتحوا هنا لو فيشي، عاود يخرج لنا لو ميساج هذاك كيف با ميتر اجور. هنا واش نقدروا نديروا؟ نجو نستغلوا هذه لوتي هذا تاع ريشيرش، كليكيو عليه. هنا واش نديرو؟ نكليكيو هنايا في لا ريشيرش نكتبو هاد لا كولاد هادية، دونك سوسوا اغوش ولا ادروات ما يهمش، ونديرو له هنا سويفون باش يدير لا ريشيرش. هنا نشوفو بلي هاوليك اكسل تم سيليكسيونا لي هادية لا كاز، وكان زين ندير سويفون عايز يخرج لي موراه. واش معناتها هنا وكان ندير فيرمي؟ معناتها هنا راهم لي ليزون تاعي، هنا نشوفو هاوليك لا فورمول تاعي ريشيرش اكس كدا تقول لي هنايا في ليكتور دي هاوليك لو فيشي رومبليساج انستونطاني، يعني نجيب به منو المعلومات. علاش درنا هذيك لا كولاد؟ باسكو جينيرالمون نشوفو هنا اكسل توجور يدير لا كولاد هنايا في لو نون تاع لو فيشي، دونك بها نعرفو وراهم لي سيلول اللي راهم فيهم لو ليان. بيان سور نسوبريميوهم ولا نقدروا نديرو هنايا بار اكزومبل كوبي نكوليو غير لا فالور تاعنا هكذا، ميزيدش كاع يخرج لنا داك الميساج ديال. هنا دوك نعاودو نديرو لو تيست باش نبين لكم برك حاجه بلي دي فوا بار اكزومبل هنا زعما نكونو في اون اوتر فاي، عندي بليزيور فاي ما على باليش انايا وراي هنايا لا ليزون تاعي. دونك هنا نعاود ندير ريشيرش، نخلي هذه لا كولاد. هنا ما نديرش دون لا فاي، ندير في الكلاسور كامل باش يفيريفي لي كامل لي فاي تاعي ويديتيكتي لي وين كاين لا ليزون. ندير سويفون نشوفو بلي عاود ولا لهاديك لا فاي وقال لي بلي راهم هنايا لي ليزون اللي عندك. دونك هنا نعاودو نديرو لا ميم شوز، كوبيو هادوما ونعاودو نكوليوهم اون فالور هكذا، نونجستريو الفيشي نعاودو نغلقوه نعاودو نفتحوه نشوفو بلي لو ميساج راح. دونك جيسبر تاع لا فيديو تاع اليوم تكون عجبتكم وفادتكم، ونلتقي في فيديو اخر ان شاء الله.